अब आपके रूबरू है मुसाहिम नंबर 9। जी आप पढ़ेंगे पहला सवाल। सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि ऐदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि ऐदीहिम मिन बैनि ऐदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन ऐमानिहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम वला तजिदु अक्सरहुम शाहिदीन। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। قال اخرج منها مذموما مدحورا قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن
تلكما الشجرة وأقل لكما وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. بس دوسرا سوال. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق وافتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات
وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون بس तीसरा सवाल वयौम तक़ूमुस्साअतु युक़सिमुल मुजरिमून أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ولم يكن لهم من वयौम तक़ूमुस्साअतु युक़सिमुल मुजरिमून ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ولم ما لبثوا غير ساعة ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم فتنتم وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم في كتاب الله وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ الذين لا गलत हो गया है فيومئذ لا تنفع فيومئذ لا ينفع فيومئذ لا ينفع الظالمين فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون معذرتهم ولا هم يستعتبون बस ये तीसरा सवाल कल आदम किया जा रहा है वला हुम युस्तातबून मीम साकिन का कौन सा कायदा होगा
इदारे शफले या का मखरज बयान कीजिए। जबान का बीच और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु। जाइए।